ودراري يعني des jeunes كيعيطوا لباباهم ولا يماهم ويقولوا لهم نحبك، وشنو la réaction تاعهم؟ نقول لك نحبك، انا نحبك بزاف. راح نشوفوا ايضا شباب كيعيطوا لامهاتهم ويقولوا لهم بلي رانا مزوجين وما على بالهمش الوالدين تاعهم، وكيفاش تكون ردة الفعل ديالهم. كانت فيه ردة فعل يعني متنوعة، ردة فعل جميلة جدا، ردة فعل مضحكة وأخرى حزينة. شوفوا معنا. نديروا دوكا عبد الله فهم المشاهدين واش حندير. راح نعيطوا ليما ونخلعوها ونقولوا لها بلي راني تزوجت. وقريب يجيك طفل. قريب يجيني طفل ان شاء الله. ماشي مريض كاش مرض بعد الشهر ولا؟ لا لا ماشي مريض. هيا طيب هات التليفون. الو الو الو. واش يما؟ واش؟ اسمعي، جبدي شوية على الغاشي، جبدي شوية على الغاشي. اسمعي، ما تزعفي ما والو، حنصارحك في واحد الحاجة. تزوجت. ايه؟ تزوجت كيف ايه؟ شكون انت عبد الله؟ ايه عبد الله، ما عقلتينيش؟ ها؟ يا وقناك ما بتبتك مرات. ولا غير نهضر. تزوجت يا يما، تفهميني، تزوجت. وكي دوزت normal، انا دوزت وليدي، انا ما دوزت. يا ودي قلت لك تزوجت. دوزت. ايه. مع من؟ مع واحدة. بتفهم هذيك؟ لا. ها؟ او جيني طفل اللي يقول لك ماني. او جايك طفل يقول لك ماني. واللي يقول لك ماني. ما كنتش منها. كاينه منها، سمحي لي بزاف بزاف ما عرفتكش. بركة ما تمسخر. والله ما خسارة عليك يا يما، تعرفيني تمسخر. طفل واش نسميه؟ طفل واش تسميه؟ علاش انا نقول لك انا واش تسميه؟ انت تزوجت تسميه وحدك. والله كيف تكره؟ دوك نروحو انا وانتي وخالتي، نروحو نعاودو نخطبوها من دار جديد. برك شغل انا مزوجين قدام الناس، انت تعرفي واش ما يقولوا. يا. اي خلاص خلاص لا عليك. صح مشاهدينا، راه معنا اسلام. اسلام راح يعيط لصاحبه، واسمه صاحبه كمال. كمال حيعيط لكمال ويقول له باللي زعما هو خصاتو كليه ولازم يدير opération، يعطي له كليه واحدة باش يقدر يعيش هكذا. ونشوفوا est-ce que يمد لك ولا ما يمدلكش. الو الو السلام عليكم كمال. صاحبي ça va. صاحبي يعني نسحقك في حاجة urgent، اذا تنجم تعاوني خاطر انت صاحبي l'intime. شي problème خويا، على العين والراس، خيرك سبق حبيبي normal. ندير opération مخصوص كلوه صاحبي. الله اكبر الله اكبر. على بالي بلي عندك الدم كيما انا O négatif، سما غير تنجم تمد لي صح. نجوز لك طبيب، نجوز لك طبيب. مسيو هاد ال malade لازم نحولوا الكلوه تاعو، donc قال لك انت عندك O négatif، est-ce que تقدر تمدلو الكلوه تاعك؟ غدوه rendez-vous ان شاء الله على 8 تاع الصباح، كان عندنا في السبيطار تاع بليده. ماشي الدم، تعطي له الكلوه تاعك. ولا لا كلوه، ولا لا كلوه. انا بالي الدم ويقول لي صاحبي الدم ماشي الدم، ماشي problème كلوه. لا بصح على بالك دوكا قلت له انت نعطي لك، ودوكا كون نقول له انا باللي وقال لي الدم، دوكا على بالك دوك ما على بالك كون ما تمدلوش انت قادر يموت السيد، على بالك. والله ما لازم نعيط للدار نحكيهم، ما كاينش ما كاينش كاع كيفاه. انا ما بقاليش متزوج، كيفاش ندير؟ نعطي له الكلوه يا حداد. اسمح لي اسمح لي دكتور، قول له انا ما نقدرش نقول له. يا ليلي ما لقيتش واش نهضر، والله ما لقيتش واش نهضر. باش نشكيلك يما وقالوا لي لالا صغير وفي غمه، حب ندير وندير الفوق، يحبوا يقصوا لجناحي وليدك راني مخنوق. دايا كاع فيه يهضر هكا يا خويا، نقول عليك صاحبي l'intime قرا معايا مربي معايا كلي معايا الملح مع تالي. شافوني مسلم ما تقلقش روحك، الحمد لله مزيارك بصح. الحمد لله ولا غير الحمد لله. مشاهدينا هذه هي في l'expérience تاعنا، من داك نضحكوا، من داك نبكوا، من داك نديكوفريو عفايس يعني نأسفوا باش نديكوفريوهم، ولكن يعني احنا هذه كانت غير تجربه، نعاودوا له قولوا له هذه كانت expérience برك في النهار، فاهم؟ الو واش كمان؟ واش فاهمك؟ c'est bon، قال لك ماشي problème. هضر معايا، وهذه صاحبي كانت expérience مع قناة النهار. هذا ما كان هذه. والله ما تحشم، رديتني نصفى راني نرجف على بالك. انت جيت راح تمدلي ولا ما تمدلي؟ يا ودي طبيب فاهمك طبيب، انا كنت حنمدلك. يا يما راني صح راني حاب نتزوج، وراني ميت باش نتزوج، ووتشي الا ما تزوجش. مش عارف يقول لك الصديق في وقت الذيل، هذه هي هذا. صح فطوركم، صح رمضانكم.